السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الكفالة الخماسية. إذا هنا سبق أنني قمت بتنزيل الحلقة الأولى قبل أيام، وأتمنى أن تقوموا بالاطلاع عليها لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. أما برنامج اليوم فهو كحلقة ثانية عن الكفالة الخماسية بالولايات المتحدة الأمريكية، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحباء، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن للتأكيد وللتكملة، بالطبع هناك إخوة لديهم التساؤل المهم عن من هم الأشخاص المعنيون بهذه الكفالة الخماسية. سوف نوضح لكم هذا في البرنامج. إذن بالنسبة للكفالة الخماسية هي عبارة عن تقديم طلب، وهذا الطلب سوف نجد فيه دعم أو مساعدة يدعم بها ومن الذي هو تشمله الكفالة الخماسية. إذن هنا اللاجئ الذي يعيش في بلده مضطهدا، سواء يعني في عدم الاستقرار في بلده الأم أمنيا، مثلا في بلده حرب، أو مثلا لديه انتماءات في أحزاب سياسية غير مرغوب فيها أو غير مقبولة في بلده الأم. كذلك لا ننسى مثلا هو مضطهد يعني في المعتقدات الدينية، وكذلك التمييز العرقي. هذا بالطبع نعتبره كطالب للجوء بالولايات المتحدة الأمريكية، وممكن هنا في هذه الحالة أي هذا اللاجئ أن تتكفل به الكفالة الخماسية، وسوف نوضحها لكم إن شاء الله نقطة بنقطة لكي تتضح لكم الأمور أكثر وأكثر. إذن بالنسبة للاجئ هو الذي سوف يستفيد من الكفالة الخماسية، وبالطبع هو يريد الخروج من بلده الأم إلى بلد آخر لأجل الابتعاد عن كل ما ينغص عليه عيشه وحياته واستقراره في بلده الأم. أما بالنسبة للذي يكفل أو يضمن هذا الشخص اللاجئ، فيجب أن تتوفر فيه شروط ومؤهلات مهمة، ومن ضمنها أن نجد هذا الشخص الذي سوف يكفل هذا اللاجئ، وبالطبع هذا الكفيل سوف نجد فيه يعني 5 أفراد، لهذا سميت بالكفالة الخماسية. أولا لازم أن نجد كل فرد من هؤلاء الأفراد ال5 يتوفر أو متحصل على الجرين كارد، أو ما يعنى بالإقامة الدائمة، أو مثلا قد تحصل على الجنسية الأمريكية. ولكي نؤكد كذلك نقطة مهمة، في حالة أن هذا الفرد الذي هو يعني سوف نجده من ضمن الكفلاء ال5 في الكفالة الخماسية ليس لديه جرين كارد أو لديه الجنسية الأمريكية، فلا يمكنه بالطبع أن يقوم يعني كفرد من هؤلاء ال5 للتقديم على كفالة لاجئ. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، لأنه لازم أن يتوفر. إذن ماذا يجب على الكفيل أن يقوم به إذا أراد التقديم على طلب كفالة خماسية للشخص المعني بالأمر؟ أولا بالنسبة لهذا الكفيل يجمع 5 أفراد، لا أقل ولا أكثر. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة، هذا إذا أرادوا التقديم الطلب. وبالنسبة لهؤلاء الأشخاص ال5 الذين سوف نسميهم بالكفالة الخماسية، لا يمنع أن يكونوا أفراد من العائلة أو أصدقاء، المهم هو أن تتوفر فيهم الشروط المكتملة المطلوبة. بالطبع وضحنا بأن نجدهم مقيمين دائمين كمهاجرين بالولايات المتحدة أو حاصلين على الجنسية بأمريكا، هذا إذا أرادوا تقديم طلب للشخص المعني بالأمر بالكفالة الخماسية للدخول والإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل إلى نقطة مهمة كذلك يطرح في التساؤل عن العمر، الذي ممكن أننا سوف نجده كشرط أساسي ومهم عن الكفيل أي الكفلاء ال5. لازم أن نجد كل منهم عمره 18 سنة وما فوق. تحت من 18 سنة فهو غير مقبول. إذا أرادوا الكفلاء
الخمسة أن يقوموا يعني بالتقديم على طلب كفالة خماسية للشخص المعني بالأمر، فلازم أن نجد أعمارهم من 18 سنة وما فوق. وتحت من 18 سنة فهو غير معني وغير مقبول لأن يقوم بطلب كفالة خماسية. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. هذا بالطبع للتأكيد. بالنسبة للاجئ هنا أي المقدم له على طلب يعني كفالة خماسية، هنا العمر غير محدد. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى الإثبات الضروري والواضح للدعم المادي. لازم أن نجده مكتمل. بالطبع هناك مبلغ يعني محدد قد يصل إلى 2275 دولار أمريكي. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وهذا بالطبع ممكن أنه سوف يتضح لكم عندما سوف تقومون بالدخول إلى رابط الموقع الذي نقوم بإيداع يعني الطلب، أو نقوم بوضع جميع المعلومات والبيانات التي تخص الكفلاء الخمسة إذا أرادوا بالطبع التقديم للطلب يعني بخير وسلام بدون مشكل. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. إذن عندما تكتمل لدينا جميع الشروط والمؤهلات المطلوبة منكم، فممكن لهؤلاء الكفلاء الخمسة أن يبدأوا بالاشتغال على الإجراءات التي تتبع. وبالطبع وضحنا لكم قبل قليل لازم العمر 18 سنة وما فوق، لازم الدعم نجده الدعم المادي بالطبع مكتمل ومقبول، كذلك لازم أن نجد بأن هذا الشخص الذي هو مقدم على الكفالة الخماسية مقيم بالولايات المتحدة سواء بجرين كارت ومثلا قد تحصل على الجنسية الأمريكية. إذا نقاط مهمة وضحناها لكم قبل قليل. إذا اكتملت هذه الشروط والمؤهلات في المقدمين الخمسة أي الكفالة الخماسية، ممكن الانتقال إلى الإجراءات المهمة التي سوف أسردها عليكم الآن. إذا بعد اكتمال الشروط والمؤهلات في الكفالة الخماسية أي الكفلاء الخمسة، هنا ينتقل هؤلاء إلى رابط الموقع بالطبع لكي يصرحوا بالبيانات والمعلومات التي تخص كل فرد من الكفالة الخماسية. وبالطبع هنا للتقريب هناك سوف نقوم بوضع الاسم بالكامل، العنوان، أرقام يعني الهواتف، اسم الولاية، إلى غير ذلك من المعلومات الموجودة في الموقع. وبالطبع رابط الموقع هو Welcome Corp. سوف أوضحه لكم وسوف أكتبه لكم بيانا في الفيديو. وهناك نقاط مهمة بالطبع سوف تتطلب من هؤلاء الكفلاء الخمسة أن يصرحوا بها في البيانات المطلوبة منهم عبر الموقع، وهي التي تتعلق بالحساب البنكي أو الرصيد البنكي. وهذا يخص كل فرد من هؤلاء الكفلاء الخمسة. هذا كله لكي تتم الأمور بخير وسلام لدعم هذا الشخص المعني بالأمر لجلبه ودخوله إلى الولايات المتحدة بالشكل قانوني عن طريق الكفالة الخماسية. إذن عندما سوف يتمم الكفلاء الخمسة المعلومات التي تخصهم عبر الموقع، تأتي المرحلة المهمة وهي انتظار الرد أو الجواب من المصلحة المعنية بدراسة ومعالجة الطلب. هنا ممكن أننا سوف نتوصل بالموافقة على الطلب، ممكن أننا سوف نتوصل برفض الطلب. بالطبع الموافقة هنا سوف نجد بأن الملف أو الطلب قد قدم بشكل يعني واضح وصريح، ليس هناك من مشاكل. أما في حالة الرفض بالطبع الرفض هناك أسباب هي التي سوف نجدها قد تسببت في رفض الطلب، وهذه الأسباب التي تسبب رفض الطلب سوف نوضحها لكم لكي لا تقعوا فيها ولكي تمر أمور تقديم الطلب بخير وسلام بدون عرقلة بدون مشكل. وللتأكيد في حالة أن هناك شوائب وأخطاء وعدم توفر الكفالة على الشروط والمؤهلات المطلوبة، هنا سوف يرفض طلب الكفالة الخماسية 100%. وأسباب التي ممكن أنها تشكل مشكل في عدم الموافقة على طلب الكفالة الخماسية هي متعددة، سوف نذكر من بينها الشخص الذي هو مقدم له على الكفالة الخماسية أي اللاجئ.
ممكن أننا سوف نجد سجله العدلي أو السوابق العدلية التي تتعلق به فيها مشكل لا يقبل التكفل به، لأنه غير مرغوب به للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وسوف أضرب لكم مثلا بالنسبة لهذا الشخص المقدم له على الكفالة الخماسية للدخول إلى الولايات المتحدة. سبق له أن خلق قوانين، سواء مثلا اقترف جرما سابقا في بلده أو في بلد آخر، أو أنه خارق لقانون هجرة سابقا. ننتقل إلى نقطة كذلك هي من المسببات التي ممكن أنها يرفض بها الطلب، وهي عدم القدرة المالية مثلا، هي غير مقبولة. ولو أننا سوف نجد فردا من الكفلاء الخمسة قدرته غير مقبولة، بالطبع سوف يؤثر على الكفالة الخماسية كاملة، ولن يقبل الطلب برمته، لأنه لازم أن نجد الكفالة الخماسية مكتملة من كل الأطراف الخمسة، دعما ماليا إلى غير ذلك. أي لازم أن نجد بأن القدرة المالية غير ناقصة على العموم، أي أن الخمسة تتوفر فيهم جميع الشروط المطلوبة بالطبع في القدرة أو المساعدة المالية. ننتقل كذلك إلى سبب آخر ممكن أنه يشكل مشكل في عدم قبول طلب الكفالة الخماسية، في حالة أن الوثائق فيها تدليس، كذب، تزوير، هذا غير مرغوب فيه وغير مقبول، وسوف يؤثر بعدم قبول طلب الكفالة الخماسية. ننتقل إلى سبب آخر، وهو في حالة أن صلاحية الوثائق التي تتعلق بالكفالة أو الكفالة الخماسية سوف نجد الوثائق قد انتهت صلاحيتها، بالطبع هنا سوف يرفض الطلب. كذلك هناك نقطة مهمة، عدم توفر الشروط المكتملة من مؤهلات وشروط مطلوبة في الفرد الذي هو محسوب على الجماعة أي الخمسة، أي لا تتوفر فيه الشروط المقبولة مع الأفراد الآخرين. بالطبع هنا سوف يسبب رفض الطلب 100%. إذن هنا دائما نؤكد على الأطراف الخمسة أي الكفالة الخماسية، نجد جميعهم مكتملة، فيهم الشروط والمؤهلات المطلوبة لتقديم طلب كفالة خماسية للشخص المعني بالأمر. إذن بعدما وضحنا لكم نقاط مهمة عن الأسباب التي ممكن أنها تشكل مشكلا وعائقا في عدم قبول طلب الكفالة الخماسية، ننتقل بكم إلى تساؤل كذلك ممكن أنه يطرح عن المدة التي يستغرقها كدراسة ومعالجة لطلب كفالة خماسية بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة لطلب الكفالة الخماسية ممكن أنه يستغرق مدة كدراسة كقبول أو رفض. هنا نجيب تختلف المدة المنتظرة لدراسة الملف أو الطلب على حسب المعلومات والبيانات المصرحة والموضوعة في الطلب من طرف الكفلاء الخمسة. لهذا لا يمكننا أن نجزم أو نؤكد المدة المنتظرة للرد والإجابة على الطلب. للتقريب فقط، ممكن أن المدة سوف لا نحسبها في سنة أو سنتين، بل أقل، ممكن أشهر قليلة، هذا للتقريب فقط. وبالطبع عند الموافقة تأتي المرحلة المهمة والتي تتبع إجراءات مهمة لجلب اللاجئ إلى أمريكا على حسب قانون الدخول إلى أمريكا عن طريق الكفالة الخماسية، والمدة ليست طويلة ما بين الموافقة إلى أن نصل إلى إتمام بالطبع إجراءات التي تتعلق بدخول الشخص المعني بالأمر أي اللاجئ إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع لازم أن تتوفر الشروط مكتملة، سواء في الكفالة الخمسة أي الكفالة الخماسية، وكذلك لازم أن تتوفر الشروط المهمة في طالب اللجوء إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن للخلاصة وضحنا لكم نقاط مهمة عن الكفالة الخماسية، وبالطبع وضحنا لكم الشخص أو الأشخاص المعنيين بالكفالة الخماسية، ووضحنا لكم كذلك من هم الأشخاص الذين ممكن أنهم يقدموا على الكفالة الخماسية، شروط إلى غير ذلك من النقاط المهمة التي أنتم لديكم طرح
يعني لأسئلتكم، وإن شاء الله خير. في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.